مرحبا بكم أيها الأصدقاء في حلقة جديدة من لعبة الأصوات. سنستمع اليوم لصوت جديد وستتعرفون على صاحبه بكل تأكيد لو استمعتم لحديثي بكل تركيز. إنه صوت من أصوات الطيور التي تجدو وتغرد بأجمل الأصوات. يتغذى على الفواكه والخضروات والحشرات. يتواجد بالمناطق الزراعية كثيفة الأشجار حيث يوجد الماء والغذاء. يبني عشه على شكل دائري فوق الأشجار والنخيل. هل عرفتم ما هذا الصوت؟ إنه صوت البلبل. هذا هو البلبل وهذا هو صوته. والآن انتهت حلقة اليوم، وإلى اللقاء في حلقة قادمة مع صوت جديد من لعبتنا لعبة الأصوات.